فيديو جديد على قناة فيزيك ريفيزيون. الوغ غادي نكملو على لو كور ديليكتروستاتيك. في لا ديرنيير فيديو تكلمنا على l'énergie électrostatique et l'énergie potentielle électrostatique ou la force électrostatique والعلاقة بيناتهم. تحدثنا على لا سيركولاسيون دو شون électrostatique. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لا لوا لوكال اي لا لوا انتغرال، وغادي نشوفوا ان اكزومبل، يعني واحد ليكزومبل دابليكاسيون، باش في لا فيديو الاخرى غادي نشوفوا لي زيكزومبل دابليكاسيون ديال الكالكول ديال لو شون الكتريك، لو بوتونسييل الكتريك. فهاد لا بروميير اكزومبل اللي غنشوفو في هاد لا فيديو غتكون غير على لا كومباريزون اونتر واحد لا فورس الكتروستاتيك و لا فورس دو غرافيتاسيون، يعني في الاتوم ديدروجين. دونك اولا غنبداو بلا لوا لوكال الى لوا انتغرال. شنو هي لا لوا لوكال؟ بالنسبه لا لوا لوكال يعني ولا كنسميوها لا فورم لوكال. لا فورم لوكال هي لا لوا اللي كنا شفنا، هي او ايغال موان غراديون ديال لو بوتونسييل في. دونك هذا لو شون الكتروستاتيك او égal moins gradient le potentiel électrostatique V. الدور ديال هاد لا لوا il permet de déterminer E en un point quelconque si V est connu en ce point ولا l'inverse. donc هاد لا لوا كتمكننا اننا يعني نحسبوا لو شون الكتريك في واحد لو بوين اللي كنعرفوا فيها لو بوتونسييل، ولا العكس نحسبوا لو بوتونسييل الا كنا كنعرفوا لو شون الكتروستاتيك. هاد لا لوا نقدروا نكتبوها بواحد لوطر فورم. دونك لوطر فورم ديال هاد لا لوا اون سي كو، يعني عندنا هاد لا رولاسيون ماتيماتيك ان لو روتاسيونيل ديال غراديون ديال اون فونكسيون ايكيفالون او فيكتور نول. دونك غادي شنو غادي نديرو؟ غادي ندخلو الروتاسيون على هادي. دونك غنديرو روتاسيونيل دو او غيعطينا روتاسيونيل موان روتاسيونيل ديال غراديون دو في، و روتاسيونيل غراديون سي زيرو. دونك غادي تبقى لنا لا روتاسيونيل دو او، روتاسيونيل دو او ايغال فيكتور نول. دونك بالنسبه لهاد لا لوا عندها جوج ديال لي زيكريتور. دونك سوا كنكتبوها هاد لا فورم لوكال، ملي كنقول لا فورم لوكال سوا كنقولو او كتساوي موان غراديون في، ولا روتاسيونيل دو او ايت ايغال زيرو. دونك هادو هما لي دو زيكريتور ديال لا فورم لوكال. وهنايا كنقولو بان لو شون او اي ديت اي روتاسيونيل. روتاسيونيل خاص الانسان يشوف شنو هو روتاسيونيل في لو كومبليمون ماتيماتيك، يعني يشوف هادوك لي ديريفي باش يفهم يعني معنى يعني لو سونس ماتيماتيك ديال روتاسيونيل. بالنسبه لا فورم انتغرال، لا لوا ديالها ديال لا فورم انتغرال هي ديك هي لا سيركولاسيون. دونك لا سيركولاسيون sur AB dl E scalaire d2L égale à VA moins VB هي la forme intégrale. ou encore نقدروا نكتبوها الا كان عندنا واحد لو كونتور اللي هو فيرمي، كنقدروا نكتبوه بان E scalaire d2L كتساوي 0. دونك هذه général la forme intégrale. La forme intégrale elle permet le calcul de E ou un point quelconque. يعني كما كانت le point نقدروا نحسبوا E, mais il faut passer par un calcul à l'échelle globale. donc l'inconvénient ديال هاد لا رولاسيون هو انه خاص يكون عندنا شي حاجه اللي تسامبليفي لنا الكالكول، شي حاجه دي كونسيديراسيون دو سيميتري باغ اكزومبل. يعني هاد لا لوا هادي ne présente de l'intérêt que si l'on peut mettre en évidence des symétries permettant de faciliter le calcul
Par exemple, يكون عندنا مثلا le champ électrique E إلا كان l'électrostatique E إلا كان uniforme. في هذه الحالة كنقدروا نخرجوا هذا لو champ d'intégral دونك وكنديروا الكالكول فاسيلمون. في لوكا ديال يعني لوكا الا ما كانش عندي هاد الحاله كتكون لا فورم لوكال هي اللي فاسيل. مي الا كانت عندي دي كونسيديراسيون دو سيميتري وكنقدر يعني نسامبليفي لا لوا نقدر نخرج هذا من لانتيغرال ولا نقسم لانتيغرال سافو دير على حساب واش عندي دي سيميتري وغنشوفوا هادشي في لي زيكزومبل. في هذه الحالة كتكون هاد لا دوزيام يعني فورم يعني لا فورم انتيغرال كتكون هي اللي سامبل في لو كالكول. وكاين دوطخ لوا لوكال و انتيغرال هما اللي غنشوفو من بعد مثلا في لو تيوريم دو غوس. دونك حتى هي سي اون فورم اللي غادي تشوفوها من بعد. Alors d'abord غندوزو لواحد ليكزومبل دابليكاسيون. هاد ليكزومبل دابليكاسيون هو لا كومباريزون اونتر لا فورس. دونك نابليكيو هنايا غير لا فورس et la loi de Coulomb ou la loi de gravitation pour faire une comparaison entre la force électrostatique et la force de gravitation dans l'atome d'hydrogène. Alors, comme donnée, la constante de gravitation est 6,710 à la puissance moins 11 dans le système international. L'autre donnée, les il y a le rayon qui est le premier rayon de l'atome de bord, c'est A0 égale à 0,53 10 à la puissance moins 10 mètres. Alors, dans l'atome d'hydrogène, يعني un électron اللي هو chargé غيكون عندي un électron اللي هو chargé négativement décrit واحد l'orbite circulaire de rayon A0. donc غادي نديرو هاد l'électron هذا هو هذا مثلا راه il décrit واحد l'orbite اللي هو circulaire اللي كيكون عنده لو rayon ديالو هو A0. بيان سور هاد الالكترون هذا راه كيدور على واحد النوايو من هاد النوايو اللي كونستيتيي ديال من واحد البروتون اللي كنعرفوا هادي لاتوم ديدروجين. دونك لاتوم ديدروجين عندي ان بروتون بلس ان الكترون كي ديكري واحد لوربيت لو رايون ديالو A0. Donc il s'agit في le problème il s'agit de comparer les deux forces, la force électrostatique Fe et gravitationnelle entre ces deux particules. يعني غنشوفوا la force électrostatique ما بين هاد البارتيكول اللي هو البروتون بوزيتيف و l'électron اللي هو النيجاتيف. بالنسبة لو كالكول ملي كنديرو لو كالكول la force électrostatique, d'après la loi de Coulomb, c'est la constante électrostatique fois le produit des deux charges sur la distance binatome au carré. La distance binatome au carré, il y a le rayon de bord. Donc, بالنسبة la charge الأولى بعد la constante K c'est 9 fois 10 à la puissance 9, le système international, la constante électrostatique. بالنسبة لي شارج بالنسبة للبروتون ولا l'électron غناخدو لا شارج élémentaire اللي هي 1,6 10 على بويسونس موان 19 او كاري. علاش ما درناش الموان ديال الالكترون؟ لان هادي موان لا شارج élémentaire وهادي بلس لا شارج élémentaire لان هنايا غادي نخدمو اون موديل. دونك اون موديل وغادي نقسمو على لا ديستونس بيناتهم اللي هي لو رايون غادي تخرج لنا 8.1 10 على بيسونس موان 8 نيوتن. بالنسبة لا فورس دو غرافيتاسيون هي لا كونستانت دو غرافيتاسيون لو برودوي دي ماس لا ماس ديال الالكترون ولا ماس ديال لو بروتون سور A0 او كاري. دونك ملي كنديرو هاد لا كونستانت دو غرافيتاسيون اللي هي 6.7 10 على بيسونس موان 11 فوا لو برودوي ديال لي دو ماس لا ماس ديال الالكترون ولا ماس ديال البروتون على لا ديستونس بيناتهم كتخرج لنا 3.7 10 على بيسونس موان 47 نيوتن. Ça veut dire
la force électrostatique راح كتساوي 2 10 à la puissance 39 fois plus grande que la force de gravitation. Donc finalement, la force de gravitation, dans l'atome d'hydrogène bien sûr, il est négligeable devant la force électrostatique. وصلنا نهاية الفيديو. نكملوا les exemples d'application في la vidéo الناجية.